Maintenant, on va traiter le rôle de chaque élément de les constitutions que vous voyez. On va commencer premièrement par les flagelles, d'accord? Le flagelle, c'est une sorte de filament qui a un rôle dans la mobilité ou bien la motilité. C'est clair? Donc, on va commencer par les flagelles. Les flagelles, quand vous voyez les mouvements, donc on a le rôle de la mobilité ou bien la motilité parfois de la bactérie. Donc les mouvements اللي كتحرك بهم هما اللي كيساعدوها في لو ديبلاسمون ديال هاد لا بكتيري. هنا كيكون واحد لو كروشي، واحد الكروشي شاد هنايا هو اللي كيصيفط دي روتاسيون لهاد لا فلاجينين باش دير لينا واحد سو فورم ديليس كتبقى تونغولا على راسها باش يلاه ديبلاسا. سي كلير في واحد الديريكسيون. ولكن كونسيرنون هاد الفلاجير بارفوا كنلقاوها بهاد لا فورم. مثلا رسمت لكم واحد لا بكتيري بحال هكا، واحد لا بكتيري بحال هكا، وواحد لا بكتيري بحال هكا. سي كلير بارفوا كنلقاو الفلاجيل في هاد هنايا، يعني كتكون سيتويي ا ان سول بول، اون بول يعني كتكون في واحد ليكستريميتي. بارفوا كنلقاوها في لي دو سونس، يعني او دو بول، وحده هنا وحده. بارفوا كنلقاوها في هاد لا سيرفاس كامله، يعني كتكون عندي واحد لا ريبارتيسيون، يعني ريبارتيسيون dans toute la surface de la bactérie. على la répartition كتكون في كاع يعني هاد لا بكتيريا حنا غير كتكون افيك هاد لي فامبري كيكونوا، ولكن كتكون ديك لي فلاجيل كيكونوا كثار بزاف، ولكن دون فاسون جينيرال عندهم واحد لو رول في لا موبيليتي. سي كلير هادي الاولى. كاينين دي زيليمون اللي غنعاودو نطاميهم، ولكن نعرفوا لي مهمين دابا. عندك مثلا بحال لي فامبري هادو ce sont quoi? Comme vous voyez, ce sont des filiformes. عندهم واحد لو رول فاش في لاديزيون. كيفاش لاديزيون؟ هما اللي كيتلصقوا à d'autres cellules ou bien bactéries ou bien à d'autres substrats. يعني هادي كدير غير لاديزيون، كتلصق حاجه بحاجه. علاش؟ pour transmettre son matériel génétique. ما عندهاش واحد لو رول في لا موبيليتي، يعني زعما كديبلاص بحال هكا، لا، هذا لو رول ديالها انها كدير لينا لاديزيون. علاش كدير لاديزيون؟ باش يلاه ترانسميتي هذاك لو سوبور جينيتيك ديالها. كومون سا؟ يعني كون فو فوي هاد لا ستركتور بحال هكا، بحال هكا تعندي واحد لا سيلول هنايا وعندي واحد لا سيلول اخرى هنايا، كتصايب لنا واحد الحاجه كتسمى اش؟ كتسمى بيلي. وهنا كيوقع له ترانسفير ديال لو ماتيريال جينيتيك ديالها. هاد الفينومين اللي كيوقع هنايا اش كنسميوه باغ كونجوغيزون. ماشي الكونجوغيزون اللي كتعرفوا نتوما، كاين كونجوغيزون اللي عندها علاقه بلو ترانسفير ديال لو سوبور جينيتيك دون سيلول ou bien d'une bactérie à une autre ou bien d'une cellule hôte ou bien d'une bactérie à une cellule hôte. cellule hôte يعني بحال لا سبستانس اللي غناتاكيوها. سي كلير كنعتبروا حنا بحال كيفاش نشرحها لكم، يعني بحال هذاك اللي اللي غيتعرض للهلاك من الاخر. هذه هي لا سيلول اوت. بحال مثلا نعطيكم مثال، لي بكتيري كيعتبرونا كوم دي سيلول اوت. علاش؟ باش يلاه يقدروا يعيشوا. نعطيكم مثال، لي فيروس ils se propagent à l'intérieur d'une cellule hôte. علاش؟ حيت تماك فين غيلقاو مثلا لي زيليمون نوتريسيونيل، غيلقاو لي زيليمون اوتي pour sa croissance ou bien pour sa multiplication، باش يتضاعفوا على مستواه، وكيلقاوها في لا سيلول، كيلقاو يعني لي كونديسيون فافورابل pour son développement. C'est clair؟ هذا هو اللي كنعتبروه سيلول اوت. دونك هذا ce qui concerne la partie ديال les fimbriques. Maintenant on va passer à la partie اللي عندها على السيتوبلازم سونوسيتي ديجا. شفتوا ندويو على لي ستركتور اللي مهمين.
j'ai ici des membres cytoplasmiques, nucléoïdes ou bien chromosomes bactériens. On va entamer ceci au cours de la bactériophage ou bien le cycle de la propagation de l'ADN. En bref, le ribosome a déjà un rôle dans la synthèse des protéines. Paroi cellulaire. Donc, lorsqu'on parle de la paroi cellulaire, c'est une couche qui est rigide. Le rôle d'elle. Comme vous voyez, le rôle de la paroi se vise sur quoi? Le rôle. Comme vous voyez, il maintient la forme de la cellule. Maintient la forme de la cellule. كتخليها كما هي. ثاني حاجة عندها واحد لو رول في لا بروتيكسيون ميكانيك. كتحميها. داكوغ بارفوا ما كتكونش هاد لا كابسول، بارفوا كتكون غير لا باروا وكتكون افيكاس، ولا باروا كنلقاوها بزاف عند لي سيلول فيجيتال ما كنلقاوهاش عند الانيمال. دونك عندها واحد لو رول اخر هو il empêche son éclatement. شنو éclater؟ هي تفرقع، ما كتخليهاش تفرقع. امتى تقدر تيكلاطا؟ لا تدخل ليها لو، يعني الا كانت في واحد لو ميليو hypotonique. Comment ça hypotonique؟ يعني moins concentré. يعني زيدنا هاد لا بكتيريا وحطيناها مثلا في واحد لو ميليو hypotonique، يعني لا كونسونطراسيون ديال هذاك لو ميليو اي فيبل. داكوغ اش غيوقع لهذاك لو ميليو، هذاك لو اش غيوقع ليه؟ غيولي عنده طوندونس دونطري à l'intérieur de la bactérie. يعني تصوروا معايا لو il va se propager à l'intérieur de la bactérie، غيدخل لداخل. c'est clair كيمشي لو ميليو hypotonique يعني moins concentré vers le milieu plus concentré اللي هو le milieu hypertonique، يعني غيمشي له من le milieu hypotonique vers le milieu hypertonique. c'est clair. هذا الفينومين كنسميوه l'osmose. داكوغ يعني ملي كندويو على لو يعني عرف راسك راه كيديبلاصا من الميليو موان كونسونطري فيغ لو ميليو بلي كونسونطري. هذه كتسمى لوسموز. دابا البروبليم اش كاين هو ان لو من غيتاكومولي هنايا غتنفخ هذيك لا بكتيري، خاصها تفرقع. دونك شكون اللي غي امبيشي هاد لاكسيون؟ هي لا بارون، ما تخليش تفرقع. دونك هادو هما لي رول. علاش كتامبيشي؟ حيت فيه هذيك واحد لا كومبوزيسيون يعني لي كونستيتيون ديال لا باروا مناش كتكون من واحد الحاجه كتسمى بيبتيدو glycan. La murène parfois كتسميوها غير لا murène. شنو هو البيبتيدوغليكان؟ واحد لو كومبلكس qui est constitué des glucides et des protéines. وهذا il confère اش؟ il confère على هذيك الباروا il confère une résistance. يعني كيخليها تحمل، يعني تري ريجيد، كتانفونسي عليها باش ما توقعش لها ليكلاطمون، عندها واحد الرول في هاد وبيان عندها واحد ليفي على هاد لي رول كون فيان دو لي سيتي. داكوغ دونك هادشي سو كي كونسيرن لا باروا. واخا غنجبدو واحد البارتي اخرى، حنا دابا دوينا غير على لو رول لا كومبوزيسيون، غندويو على واحد الحاجه اخرى اللي عندها علاقه باش بلي تيب دو باروا. سي كلير، حيت ماشي كاع لي باروا سون سيميلير، راه كاينين حوايج اخرين. كاينين دو تيب دو باروا. كاين الباروا كنسميوها باروا دو غرام بلس، وكاينه باروا دو غرام موان. انا ما غنشيماتيزيهاش حتى تاخذنا شويه الوقت. دونك لا ديفيرونس اونتر لي دو سو كي كونسير، اول حاجه راه كندويو على لي زو باكتيري. دوينا ديجا على لي تيب دو باكتيري عند لي بروكاريوت. كاينين دو، لي زاركيوباكتيري ولي زو باكتيري، يعني لي فري باكتيري هما اللي كنونطاميوهم دابا. C'est clair. قلنا كاين دو تيب دو باروا ا غرام بلس و باروا ا غرام موان. منين جبنا هاد غرام بلس و هاد غرام موان استعملنا واحد لو كولورون دو غرام، وهاد لو كولورون من كيعطينا من كنزيدوه على هذيك لا بكتيري وكيعطينا واحد لا كولوراسيون فيولي، راه كنعتبروه كولوراسيون فيوليت كنعتبروه غرام بلس. ولكن لا ما عطاناش من كنزيدوه وكيبان لينا بانه ما كيكابطيش ما كيفيكسيش هذيك لا كولوراسيون، حيت هذا الكولورون اي دو كولور فيوليت. داكوغ ولكن من كنزيدوه كنلاحظوا بانه ما شتش هذيك لا كولوراسيون، كيعطينا واحد لا كولوراسيون كي روز
يعني ما فيكساهاش، كنعتبروه غرام موان. داكور. علاش انا جبت لكم هاد الجوج؟ باش نعرفوا كي لو بلو توكسيك كي لو بلو دونجورو parmi هاد لي دو تيب دو غرام. واش الباروا دو غرام بلس او بيان باروا دو غرام موان. اللي كتكون بلو دونجوروز هي هادي. داكور. علاش غتقول لي نديروا لا ديفيرونس؟ اول حاجه قلت لكم بان لا ستركتور او بيان لا كومبوزيسيون ديال لا باروا سيلولير il est constitué de peptidoglycan بليس دوطر كونستيتيون. ولكن واحد الحاجه اللي زايده عند الغرام بلس شنو هي؟ هي لا بريزونس، هذه بلس بريزونس ديال واحد لا ممبران اكسترن. وهاد لا ممبران اكسترن فيها بزاف د الحوايج كي سون دونجورو بالنسبه اللي كيخليو هاد لا بكتيري دونجوروز بالنسبه لي سيلول اوت، اللي هما فيها واحد لا ستركتور موليكولير كتسمى ليبو بولي ساكاريد. واحد الكومبلكس موليكولير فيه لو ليبيد اي لي غلوسيد. وهاد الميلونج قال لك اي لي بلو توكسيك. شنو هي توكسيك؟ هو سام. داكور. يعني هاد لي بوليساكاريد il est toxique au niveau de la membrane externe. ثاني حاجه هاد لا ممبران اكسترن اش كدير لينا عاوتاني؟ il protège هاد لا بكتيري contre le système immunitaire. يعني il protège ولا نكتب لكم هنايا protège la bactérie contre le système immunitaire. كتحميها ها وحده. ثاني حاجه il entrave ça veut dire il arrête l'effet des antibiotiques. كتحبس ليفي ديالهم ما كتخليهمش يخدموا. سي كلير. يعني واخا ياخذ هذاك لونتيبيوتيك كتاريتيه ما كتخليش فونكسيونيل باش تعرفوا ليفي ديال لا باروا دو غرام موان بارابور ا لا باروا دو غرام بلس. يعني هذا ما عندهاش واحد ليفي تري دونجورو بارابور هذا كيرجع لا بكتيري تري دونجوروس. سي كلير. دونك هذا سو كي كونسيرن الغرام موان بارابور الغرام بلس. هذه عندها واحد لا ممبران اكسترن ليبوبوليساكاريد كي تري توكسيك. ثاني حاجه كتحميها من لو سيستيم ايمونيتير وعندها واحد ليفي فلاغي ديال ليفي ديال لي زونتيبيوتيك. سي كلير. دونك دابا دوينا على لا باروا، بقات لينا غير لا كابسول. لا كابسول خاصكم تعرفوا عندها واحد لوغول حتى هو سيميلير، واحد لوغول سيميلير بالنسبه بحال لا باروا سيلولير تقريبا. نديرو لو كابسول. هاد لا كابسول سيدي اش كدير كاع؟ يعني بحال لا باروا. قلنا اول حاجه حتى هي الي ريش اون بوليساكار ماشي بوليساكاريد، فيها بوليبيبتيد. لي كومبوزيسيون ديالها كومبوزيسيون فيها دي بولي، نسمع بولي عرفها بليزيور بوليبيبتيد يعني ريش اون اسيد اميني، وفيها حتى لي غلوسيد. لو رول ديالها هادي il permet l'adhésion au substrat. كتلصق بحال لي فامبغي. ولكن واش كدير لنا داك الفينومين ديال الكونجيغيزون ماتيريالجينيس؟ لا. علاش كتلصق؟ كتصايب لنا واحد الحاجه يعني كتخلي كتلصق مثلا في واحد لو سبسترا او بيان في دي ستركتور ديال واحد لورغانيزم. شنو دو كيل بوت؟ بور فورمي واحد الحاجه كتسمى لي بيوفيلم. وانا هذه غنشرحها لكم مزيان فيلم. شنو هما هاد لي بيوفيلم؟ صافي دير لو غروبمون ديال لي ميكرو اورغانيزم في واحد لازون. نعطيكم مثال. من كتمونجيو مثلا كتاكلوا بزاف في السنان ديالكم الفوق هذيك لا بارتي سوبرفيسيال كيبان لكم مع الوقت كتبدا تشكل واحد الحاجه، واحد لاماس ديال لي ديبغي مثلا. هادو كنسميوهم لي بيوفيلم. شكون اللي كيساهم في هاد لا فونكسيون؟ هي لا كابسول. داكور. كتغروبي هادوك وكتصايب لنا واحد لا ستركتور كتسمى لي بيوفيلم. يعني لاكوميلاسيون لو غروبمون ديال هادوك لي بيوفيلم او نيفو دي دون. باغ اكزومبل عطيتكم غير اكزومبل. ها لو رول ديالو. ثاني حاجه حتى هي عندها واحد لو رول فلاش في لا بروتيكسيون كونتر لو سيستيم immunitaire. كتحمي هذيك لا بكتيري من لو سيستيم immunitaire دون لو كا باثوجين. يعني ملي كتكون باثوجين هاد لا بكتيري راه كتحميها من لو سيستيم immunitaire باش تعرفوا يعني ليفي
dangereux بالنسبة لهاد les sortes de bactéries. D'accord. Donc حنا دوينا entamina جبدنا la majorité des constituants اللي عندهم علاقة بالبروكاريوت. مازال غنجبدو d'autres structures ou bien d'autres molécules اللي باقي ما سديناهمش هنايا في البروكاريوت باش نساليو معاها ونبداو في la partie ديال les eucaryotes. Merci pour votre attention, à la prochaine.